النقطه المهمه، موضوع الازهر الشريف. ناس كثيره جدا بتنتقد حكايه اللاجئين اللي بيروحوا يقدموا على دراسه في الازهر الشريف، والهدف مش الدراسه، الهدف ان هو ياخد اقامه. وبيقول لك ناس عندها 30 سنه وناس عندها 40 سنه بيتحايلوا على الاقامه في مصر بطريقه غير شرعيه، وبيروحوا يقدموا طلب دراسه في الازهر الشريف، والازهر بيقبل. فالازهر الشريف هو مؤسسه مصريه تهتم في المقام الاول بالراي العام المصري، وتهتم ب يعني مصالح المصريين. فاذا تعارضت مصالح المصريين مع مصالح شعوب من دول تانية، فالاولويه من الناحيه الفقهيه بتقول ان مصالح الاقربون اولى بالمعروف. فمن الناحيه الدينيه ومن الناحيه المجتمعيه ومن الناحيه الوطنيه احنا بنطالب معالي شيخ الازهر ان هو يشوف الموضوع ده. بقى اصبح بيشكل ارق وملف يعني مؤرق عند ملايين المصريين. الرساله دي عماله تتناقل، والبوستات بتاعه الازهر وتمكين اللاجئين من الاقامه في مصر يعني بالالتفاف، يعني باستخدام موضوع الدراسه في الازهر الشريف وتسهيلات الازهر الشريف للموضوع ده، عامل ازمه نفسيه عند المصريين وتساؤل. هو الازهر بيعمل ليه كده؟ ايه هدف الازهر انه يسمح لواحد عنده 50 سنه؟ بيقول لك جده قدمت في الازهر على دراسه، واحد عنده 40 سنه جاي يدرس في الازهر. يعني ناس يعني ما انزل الله بها من سلطان في تسامح في تمكينهم من الحصول على الكارنيه او الانتساب لكليه او جامعه من جامعات الازهر. وتاني نقطه، اولى بقى بالاماكن اللي حضراتكم عمالين تمنحوها لمواطنين من شعوب يعني من دول تانية، اولى بيها اولاد بلدكم برضو المصريين اللي ممكن ما يلاقوش اماكن في الجامعات الحكوميه، ما يلاقوش اماكن في الجامعات الخاصه او ظروفهم ما تسمحش، والولد ولا البنت نفسهم يدخلوا كليه طب او كليه هندسه او كليه من كليات القمه. تمام، الخير لما يبقى رايح في المقام الاول لاولاد بلدي ان كانوا هم في احتياج شديد ليه فيبقى اولى وثوابه كبير. اما ان يكون ولاد البلد المصريين الشباب البنات في احتياج لاماكن في كليات هم طامحين وعندهم رغبه ان هم يدخلوها، وحضرتك كمؤسسه تمكن الغريب من المؤسسه اللي هو اصلا مش عايز يدرس، ده هيستغل المؤسسه للاقامه في مصر لا اكثر ولا اقل، وفي نفس الوقت احرم الطالب ابن البلد اللي نفسه في مكان زي ده في جامعه وطنيه في بلده منه، ده يرضي مين؟ دي استغاثه لمعالي رئيس جامعه الازهر، لمعالي الشيخ الامام الفضيل شيخ الازهر، واستغاثه برضو لرئيس الجمهوريه في الموضوع ده، لان الموضوع ده برضو موضوع حق المصريين في جامعاتهم، حق الطلبه المصريين في جامعاتهم ولاد وبنات. الموضوع ده برضو عامل قلق، واللي مأثر على الموضوع ده ملف اللاجئين. يعني الناس دي يعني احنا مش ضدهم، احنا مش قصه مش مقدرين ظروفهم. تاني احنا عشان اقدر ظروفك لازم اقدر كمان ظروف ابن البلد. فاذا تعارضت ظروفك مع ابن البلد فالاولويه لابن البلد. فاذا حضرتك حبيت وطمعت في انك تاخد شغل ابن البلد، مكان ابن البلد في الجامعه، سكن ابن البلد، فحضرتك انا هطلع واقول لك الكلام ده ممنوع وغير مسموح بيه، واولى بيك واولى يعني بالحاجات دي كلها بلدك اولى. هو يعني